لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. السلام عليكم. आज सूरत नबा के आखिरी हिस्से की मशक करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यस्मऊन फीहा लग़वा वला किज़्ज़ाबा जज़ाء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا अब आपने सिर्फ सुनना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला यस्मऊन फीहा लग़वा वला किज़्ज़ाबा जज़ाء मिन रब्बिका अताअन हिसाबा रब्ब السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا
يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. السلام عليكم.